أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. أحسنت ما شاء الله. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو أحسنت ما شاء الله. رجال لا تلهيهم تجارة ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء حساب. ما شاء الله. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج
شاء الله. والله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب